حتشوفوا تاوعو. يهبلوا. خشي ترى نشوفي قبل est-ce que ال live يمشي ولا اها. كيف نكون bloqué. محل تقولوا لي محل الشنطة مليح ولا لا محل؟ Coucou bonsoir عليكم البنات، واش راكم؟ هيا البنات بارطاجيو لي live شوية، نعطيلكم les coupons. ميليسا روعه حبيبتي، ميرسي ربي يحفظك. هيا البنات بارطاجيو لي live، la page est sur signal. سلام، توحشناكم طال البدر ام نهاد. ميرسي حبيبتي ربي يحفظك، مرحبا بيك، اهلا وسهلا. Même احنا توحشناكم. شوية تطلع. هيا البنات بارطاجيو لي live، نعطيلكم les coupons. طاقيب لي صحاباتكم خواتاتكم، خي دوك الصيف جاي غير العراس. راني نبارطاجي. ميرسي حبيبتي ربي يحفظك ميليسا. سلام ايمان باكلي. وعليكم السلام تاتا، واش راكي؟ هاي البنات بارطاجيو لي live، عايشكم يطلع شوية. ونزيدو نقول لكم بلي les publications راه ما يطلعوش من ال signal، les intéressées تخش، راني chaque jour نبوبلي. راني لحقت، مرحبا. ام اولادي حبيبتي les coupons تاع دبي. يا على بالهم ليه دبي، دبي جايبينهم من الهند. هيا البنات بارطاجيو لي live يطلع شوية بين نحللكم les coupons ان شاء الله كامل. البنات اللي intéressées ب les coupons راهم كاين اللي فيهم 3 وكاين اللي فيهم قريب 3.5 وكاين اللي فيهم قريب 4. شلون هاي la voix تاعك مازالت؟ شلون هاي مازالت la voix تاعك؟ لا قلتي راحت. بارطاجيو البنات ال live، بارطاجيو. بصح الكل يجيوهم les voix تاعنا كيف كيف. والله والله الكل يقولوا لنا les voix تاعكم كيف كيف. انا هنا، مرحبا بك حبيبتي، تفضلي. هيا البنات بارطاجيو ال live. البنات وين هو اللي عجبكم بزاف نبدا نحل لكم هو الاول. ما شاء الله روعه، ميرسي حبيبتي ربي يحفظك. ورينا نشوفوا بالواحد. دوك نعطيكم اختي ما كاينش مشكل. البنات les prix في ال privé. ودزولنا في الفايبر ولا في الواتساب خير، parce que انا في الماسنجر انا مانيش ريبونديو، يعني يا ما ضالوش تشقاو ودزو، اصلا ما نلحقوش ب les messages تاعكم. شوقتيني حبيبتي، استني دوك نزيد نشوقك اكثر واكثر كي يتحلوا. هذه سلمى قالت لك noir، وين noir؟ كاين noir هذا. وين الحانوت exactement؟ كاين noir هذا حبيبتي، البوتيك في ستيف دالاس deuxième tranche، وندير la livraison toutes les ولاية، bien sûr paiement par CCP. شنو تبيعي ولا واش نهي؟ لا فيدا حبيبتي، هادو les coupons، خشي la page تاعنا تلقاي واش نبيعو، نبيعو كلش. وعليكم السلام ورحمة الله، تفضلي مرحبا بك. هيا البنات بارطاجيو ال live، la page راهي sur signal كبير. البنات هادو les coupons يتخيطوا كلش. اللي تحب تخيطوا caftan، تحب تخيطوا peignoir، beaucoup plus. ها ما تبانيش تاع les coupons. انا منا ماشي منا. ركبي على روحك اختي ما تبانيش. رزان حبيبتي ما نبيعوش بالمتر، نبيعو بالكوبون فيه 3. فيه متر. كاين واحد ها هو اللي تحتاج فيه متر وشوي برك هذا. فيه متر 20 ولا متر 20 à peu près هكذاك. هذا تاع الجوهرة هذا. اللي تحب تخيطوا سواغي ولا voilà ديروا له برك من الفوق وتحت تخيطها بال هذا. البنات فيه متر و متر 20 à peu près هكذاك. ها sinon اللي بقاو كامل عندنا 3 مترات و3.5. كاين واحد فيه quatre، الاخر هذاك شغل noir et blanc. كاين واحد فيه quatre بصح هذو جايين بالطول، donc 3 مترات و3 مترات ونص يدير لك ما تفضلكش حاجة كبيرة. عايش مرحبا بيك. هذا ال noir الاول اللي دومونديتو تبيعوا كل شيء. هذه ايوا انا ما فهمتش. هيا البنات بارطاجيو ال live. هذه ايوا على فرزي. ها الرزق وين جاي يجي نبيعوا كل شيء، اللي ما تديهاش فيه هذه تديها فيه هذه. خير ربي اللي عطا ماشي العبد. سالونا ثاني واش نبيعوا، سبحان الله. السكي يهبل. ميرسي حبيبتي. هاتي نحلو لهم بيها منا. البنات هذو les coupons راهم uniques، ما كانش نتحدى اي وحده تلقى نلقى les coupons تاعنا في بلاصة واحدة اخرى، مستحيل. هيا البنات بارطاجيو ال live. سلعه مقطوعة تدي peignoir من عندنا ولا تخيطي caftan، مستحيل تلقاي واحدة اخرى مديه كيفو. يتخيطوا كلش. نجيبوا لكم غير الحبات المقطوعين اللي ما كانش في السوق الكل نجيبوها. البنات شوفوا هذا. البنات هذا جاي راه والماء جاي فولاغ، وهنا جاي بالقطيفه. même هكذا ما همش يبانوا bien. اختي كاين لا ام ماهر، كاين la livraison بصح ماشي معايا la dîme. عندنا la livraison partout بصح ماشي مع الشركة هذه. حتى لفرنسا اللي حبت تواصلي معنا في الفايبر ولا واتساب برك نعطيوك les détails. كاين في ال rose هذا ثاني. ولا ما نبيعوش بالمتر، الكوبون هكذا. نورسين ال magasin جاي في سطيف دالاس deuxième tranche en face البيتزا فايف. قالت لك تبيعوا الممنوعات ثاني، وين نبيعوا؟ هي جي تبيعي معنا. هذا فريد هذا وجهه صحيح. كي تقدر على الممنوعات بيعهم، ما تقعدش تعس في نسا وشاي تخدم. البنات هذا جاي في ال rose هايل. الو اروى حبيبتي بعثي لي في la page. اقعدي غدا زي حتى كي ينقص ال signal شوي ويوليو يلحقوني les messages. كاين توصيل للواد oui حبيبتي. اسمعي هذا نبلوكيه المريه، هذا قاعد يصح في وجهه. هي فيه واحد متر 10 ولا 20 والله ما كاين. bon هذاك نبيعو ب 800,000 parce que طرف فريد. oui هذا في ال rose البنات. oui نوصل لك مع اوت اكسبريس. ولا تحبي مع التاكسي؟ مع التاكسي parce que قدام بدا تقول لي لهنا هي normalement 50,000. هذا في ال rose la couleur تاعو حلوة هايلة، surtout تخرج على وحده brunette تجيها روعه. عايشك امي ما تعيش صح. شوفوا هذا jaune في les couleurs. شحال المتر حبيبتي؟ كوبون كامل ماشي بالمتر، هذا ماشي rouleau. هذا جاي في ال jaune ومكاسي ب les couleurs، فيه ال rose bonbon، فيه ال vert، فيه ال marron، فيه l'aubergine bleu. شكون ال motif تاعو؟ نقدم لهم ال motif bien باه يشوفوا les couleurs. البنات بارطاجيو لنا ال live تعيشوا. هذا جاي في ال jaune ثاني هايل هايل. ام ماهر ميرسي حبيبتي ربي يحفظك. des coupons مقطوعين كي تلبسيهم وتخيطيهم تلبسيهم وحدك، هذه اكيد ما كانش لي يلبس معاك. البنات نبيعو ب 3 متر، حنايا عندنا des coupons واجدين ما نبيعوش. هاي شروق سمرة حبيبتي، les coupons تاعنا ما نبيعوش بال métrage، نبيعو direct نجيبوهم واجدين ومقطعين. كاين اللي فيه 3 متر، كاين اللي فيه 3 et demi، كاين اللي فيه قريب 4. بصح هادو كامل يخيطوا لكم حاجة واحدة، parce que هادو مفصلين بالطول ماشي جايين طول وعرض تفضلي منه. كاين هذا ثاني روعه روعه. البنات راني جيت يا ربي نقولهم voilà. راني كنت راني نسيت الخدمة في بوتيك سيليا. انا نسيت الخدمة هنايا راحت لي شوية. رميسة عاودي بعثي لي دوك répondi ليك. des fois والله ما نلحق répondi. رميسة حبيبتي هذا وين خرج لي ال message تاعك من الفوق، juste نخلص ال live répondi على حبيبتي. ميرال حبيبتي اللي راهي معنا في ال groupe، ال boutique جاي في سطيف دالاس deuxième tranche en face pizzeria تاع 52، و bien sûr ندير la livraison toutes les ولاية. اللي تحب تشوف les modèles بزاف ومصورين ب les photos هكذا بالك ال connexion ماهيش مليحة، تدخل la page برك راني publier، بصح راهي في ال signal c'est pour ça ماهمش يطلعوا لكم les publications تاعنا. البنات نتوما ما خسرتوا والو في ال recherche كي تكتبوا بوتيك سيليا وتشوفوا واش طلقنا. جنة الرحمن هذا ال rose يهبل grave، هذا تقدروا تكاسيو له les couleurs كامل. وين حالين حبيبتي؟ سطيف دالاس deuxième tranche، وندير la livraison à domicile toutes les ولاية. مروه حبيبتي ما نبيعش بالمترا، راني نبيع coupon واجد. يبيعوا بالمترا اللي عندهم رولوات، انا نجيب coupon حبه واحدة تلبسيه وحدك. نجيبوا حبات مقطوعين c'est pour ça ما نجيبوش ما يكونوش منهم بزاف. روعه ميرسي حبيبتي ربي يحفظك. كاين هذا في ال commande. كويزين ايناس بعثينا في ال privé اختي نعطيوك les prix تاع les coupons. يهبلو top merci حبيبتي. ما عنديش كان عليها هز عليها vite fait قولها بالك جاية live. شكون تقطع لي البنات؟ قعدوا معنا دقيقة برك répondi على واحد la cliente جاية من بعيد باه نعسلها الطريق vite fait ونعاود لكم. اصبري حتى كي تعاود راني نهز عليها او يتبلوكا شوية ال live بصح راني نولي. وين راهي الخياطة؟ coupon غالي غير يفسدوه حبيبتي، هذا تخيطي منه فيه ما تفسدولك ما تخنتش لك فيه. ام امين كاينه خياطة في العلمه جوري تخيط على الكيف. ها جوري اي اللي تحب تشري من عندنا وندزوها تخيط تتحف الله يبارك. هاي cliente تاعنا وروحوا ليها. اللي intéressée راهي تخيط على الكيف و beaucoup plus ما تفزتش الكتان، تعرف كيف تفصل parce que كاينين خياطات هنا même pas ما يعرفوش يفصلوه ومن بعد يقولوا واو الكتان ماشي مليح، تلقايها ال motif تقسموا لك على زوج تقطعوا، بصح هذه تفصل على الكيف. نور les prix تاعنا 3 مترات حتى 4 مترات، كاين من 2 ملايين و800 وطلع حتى ل 32 le max يعني انتي وصواردك. هذا في ال bleu جيت les versions تاع الكوبون. شكون قالت لي عندي عرس لازم نخيطو؟ مروه ميرا هذو les coupons يتخيطوا peignoir، يتخيطوا قفطان، يتخيطوا شاوي ثاني ولا الواحد كلش بلوزة. numéro تاع الخياطة فلور مرحبا بك حبيبتي، روحي نعسولك الخياطة نعطيوك ال numéro بربي ان شاء الله تنتهلا فيك. حطي رقمك تعيشي مروه حبيبتي، اكتبي في ال recherche boutique سيليا تلقاي les renseignements كامل. والله دخلي للفيسبوك هذا بالذات اللي راني مدايره فيه، اللي راني مدايره به ال live، تخرج لك la page تاعي، هبطي في ال mur برك تلقاي la page تاعي. يهبلوا ميرسي حبيبتي ربي يحفظك. en plus راني مدايره live في la page تاعي ثاني بوتيك سيليا، اللي تحب تشوف les coupons bien parce que même في ال live هكذا مش حيبانوا لكم bien مع ال connexion اللي عندنا هنا. البنات بارطاجيو. هذا جاي bleu في ال tigre، راه tendance peut-être لبنى. البنات بارطاجيو ال live. هذا جاي في ال bleu coupon هايل هايل. ورينا noir taupe، دوك نعتولك حبيبتي. الدنيا زاد، دوك نعسولك دقيق. هذا في ال bleu باه نتهناو من ال bleu، واش كاين؟ bien sûr. البنات، هذا ال noir البنات. الثانية يتخيط عباية، عندي cliente خيطاتو عباية جاها روعة. شفتوا ال noir؟ قد دالك هذاك النهار المعسكر 90. ال noir la plupart راهم يديوه يخيطوا فيهم عبايات. maximum 100، 120 كي طير. الله معلم 90، كانت زينة في العيد، والله ما شفيت، الله معلم قال لها 90. المهم ماشي 90، 100 يعني le maximum هاي. هذا جاي noir في la fleur rouge. d'accord حبيبتي، مرحبا بك. زين، تشوفي معايا من هنا. ان شاء الله امي، ربي يحفظك خواتي، تيفاني تعيش صح. كاين توصيل ماليزيا؟ كاين هي. oui حبيبتي. ماليزيا تاع سطيف ولا ماليزيا ماليزيا؟ انا رايحة لماليزيا ونجيبه لك معايا في الطيارة normal. والله كرهنا من الخياطات اللي ضالوا يفسدوا في الكتان، jamais تخرج لك موديل كيما تحبي. حبيبتي، كي يعود الكتان غالي ومليح وحده يخيط روحو، هي juste تفصل لك منو فيه، قطعي ال motif ديريه في الصدر، ما عندها عليه تغليها عليك وما عندها عليه تفسدو لك. ولا تشريو الصدر واجد. live. ولا تحبوا تشريو صدر واجد وتديو غير تركبوه. ميرسي حبيبتي. قولوا من راح نجيب لكم الزدوره من دبي واجدين. البنات اللي intéressées بزدوره من دبي كونتاكتيني. حطه top، merci دنيا، ربي يخليك اختي. زيدي نعطي لي من هي. البنات شوفوا هذا. هذا جاي bleu ciel مكاسي بال rose، مكاسي بال vert. شوفوا بقى فيه هكذا وبقى في la couleur saumon. قالت لك الصوله ناقصه شنو؟ سوما la connexion، هذا وين وصلتني بلي تسيني زادت signal ال live. البنات ديروا لنا شوية les cœurs، بارطاجيو ال live. قالت لك تاع سطيف كاين اختي، كاين توصيل. كي جارتنا اختي السيت يجيبوا لك. دزو مع الرسبه تاع السيت. شحال جلابه ال bleu nuit مطروزه اللي بيبليتيها قبيل؟ هذيك ال bleu هذيك اللي هي تاع 1680. هذيك 1680 اختي. c'est bon. Les prix sont fermés. كيف fermé؟ C'est bon. السلام عليكم. وعليكم السلام. هذا جاي في ال bleu. فيها deux couleurs. حبه rose مش حبه خمسة باش. كاين في l'orange ثاني اللي تحب des couleurs flashy. رانيا ميرسي على ال partage اختي. ما كانش وحده تحت مليون؟ كاين اختي، عندنا les prix كل، حنا ما رخيصة لا الغالية. انتي وصواردك تجي تلقاي les prix كل، تحبي بصواردك تشري الغالي تشري رخيص، كاين في زوج. نحب نروح للخياطه جوري، اعطيني رقمها للهاتف من فضلك. oui bien sûr. Normalement معايا في ال live هنا، كانت هذا وين تتفرج. Normalement في ال live جوري، وين راكي تاع العلمه الخياطة؟ اي كانت هذا وين تشوف دوك les commentaires، حطي numéro ك direct يعيطوا لك. هذا جاي في l'orange و la fleur تاعو جاية ب les couleurs. صوري لي وحده في ال bleu nuit تحت مليون. شنو جلابه؟ تحتي جلابه في ال bleu nuit ما كانش، بصح les couleurs كاينين، كاين 680، 780، 980، 1180 وطلع. قالت لك تحت مليون يا تحبس. سمراء قولها رانا الحمد لله خاصتنا الزيارة تاعك. سلام سيليا وسوسو، وشونا لاه نسيتيني؟ سمراء قالت لك شونا نسيتيني يا. هذا جاي في ال marron و la fleur تاعو جاية مكاسيه ب les couleurs، في ال rose، في ال bleu. نجبد شوي لهي، ما يبان لكمش les strass. ماما حكمت شوي من هنا، نجبد لك من هي ما يبان لكش bien. شيكا فلوريتا، هادو كامل فولاغ اختي، هي نخدمو غير الفولاغ. او ماي ما راني عييت وانا نكتب ال noir. وين ال noir؟ عندنا بزاف ال noir. هما هكذا يلبسوا معنا parce que يديروهم les filles ولا تحت. ال noir كاين هذا، ها. يراه قدام الحيط تحوس على Louis Vuitton العوج. ال noir اللي قدام الحيط. قالت لك سمرة والله غير توحشتك ما نسيتكش. عايشك طاطا، ربي يخليك. هما عطيني Louis Vuitton هذاك، هذا جاي coupon. الجين هذو مش standard. standard هذوك. لا، مكتوب هذوك XL. standard بصحتك ها. يكتبوا على poitrine تاع المغرب، ما يكتبوش على taille. حطي لنا رقم جوري. قولها عندي في التليفون، دوك كي تخلصوا ال live نحطوا لكم. وراهي كانت مدايره، اي كانت معايا في ال live وخرجت. هذا Louis Vuitton هاي اللي كنت تحوسي ليه. كاين العبايات، عبايات تاع دبي، دوك يدخلوا. d'ailleurs دوك ندير لكم des lives كيما المرة اللي فاتت، تخيروا في عقولكم تشوفوا les modèles كامل واش كاينين. في الترك، في دبي. كاين بزاف les arrivages داخلين هايلين. ورلي الناس. والعبايه اللي عيطوا لي عليها هذيك تاع العين، راني درت منها commande، normalement dans 20 jours تخلصها لي ونحطها لكم. ها هي اختي اللي قلت لي نعطيه لي. هذه la couleur فيها deux motifs، كاين هذا. يبارطاجيو البنات، بارطاجيو، ديروا لنا les cœurs القلوب كم هما الفين. كاين هذا وكاين هذا متخلطين شوية. ها les coupons عندنا اللي فيهم 3 متر، 3 et demi حتى القريب 4. يخيطوا لك حاجة واحدة يفضل منه قليله، ما يخيطوش زوج parce que جايين بالطول. زيدي ورينا ال noir الاخر. وين ال noir؟ كاين عندنا ثلاث موديلات noir. كاين بزاف. كاين هذا ثاني، هذا جاي noir في ال doré في l'argenté. même هكذا في ال live ماهوش يبان مليح. ها ها ام ايمن سلام، مرحبا بك. سيريا شوفي خلي مليح parce que كي خليناهم تخلطوا باه يبان هكذا مليح. البنات بارطاجيو ال live. زيدي هذا دوك نحطهم لكم des photos في la page، بصح دخلوا la page دوك تلقاوه. ماشي تدخلوا تهربوا تشوفوا وتفحتوا، ديروا les j'aime، les commentaires، خليونا رايكم parce que كاين اللي يشوفوا ما يتفاعلوش، ثم بكم عميون يعرفوا غا ما يشوفوا معنا. باقي قلنا لكم الحباب العديان كما تحبوا normal. البنات باه يوصلوا لكم les publications اللي وراهم لازم تكونوا متفاعلين في la page، ديروا j'aime، commentaire باه كي العود اللي نحطها تلحقكم، sinon يقعدوا لكم signalé عندكم يخرجوا لكم والو. والبنات كيما راكم تشوفوا رانا نهزوا فيهم ونخبطوا حجره ما طاحت. واللي قالت لك هذو ما يمشيوش في الماشينه، هذا هو الكتان اللي يمشي في الماشينه. حتى انا راهي خياطة قبل. شونا sans pitié والله يكون جات خياطة professionnelle الكتان اللي تحط لها تخدمو، وكي تعود كعور ودز العور راهي تبدا دير في السبايب. زيدي حلي شوفي هذا سلعتكم top. ميرسي حبيبتي. البنات هاي كاينه طنبوله واحدة اخرى. شوف من دار قالت لك يتسال عليكم، راح لها حسابها سيدي قلبي لها. داوهولك. واش راكي حبيبتي؟ ça va؟ الله يتسال عليكم. ام ايمن سلا لها بالخير اختي، قولها عاودي دزينا باه نبارطاجيو لك، نعاودو لك شوية. إيه، ام ايمن. وين المحل من سيدي فضلكم؟ قولها تعاود تدز لك. إيه، شوف من دارك. دارك حبيبتي، دزي لي باه نحط لك la publication ال compte تاعك الجديد. ال magasin جاي في سطيف، دالاس deuxième tranche، en face البيتزا 5. juste سقسيو على الطبيب محبوب، رانا فوقو بشوية برك. ما تجيوش من ال première tranche، تجيكم واعره. ارواحوا من جهة الجوهر وهبطوا شويه. من 14 الجوهر تلقينا. تلقاونا ثم من troisième tranche. رانا juste en face pizzeria. ال rose قالت لك ال rose bombe، ما شاء الله يهبلوا. هذا من دارك parce que la page تاعك ما شاء الله على بها الغياره والحساده اللي يشوفوه طالع ب les pages تاوعو يسينياليوه، ما يخافوش ربي. وزيد يحلي وحنا نبارطاجيو لك، تيبارطاجينا وماشي حابسه نطلعها ال marque. هذا ال rose bonbon اللي دزيتي لي، ها وين راهي ال commentaire تاعها؟ ام رسيم، ها هو ال rose bonbon. ماري مورو ما شاء الله عايشك اختي، روعه. خياطة ام يونس عايشك اختي، هاي خياطة توالكم، هاي في les publications، ادخلوا شوفوا خدمتها. زيدي نعتي لهم تشوفي. هذا نعتيها. ايه كاين ال bleu تاع الاناناسه هذا. اناناسه. امانه تضحك علي، قالت لك وصلتي الماركة. ايه قول اخي انا وياه des amis. مازلت بركة. هذا ال bleu على بالك يا مرت خالك يديها واصلين. هذيك اميره صاحبتك top، الله يبارك. قول رانا مع marque. j'aime vos lives lumière du jour، مرحبا بك اختي الله يسلمك. البنات بارطاجيو، شوفي وتمتعي يا اختي. ما شاء الله دائما الافضل، ربي يحفظكم من العين. رفيف ربي يخليك اختي عايشك، حفظنا اجمعين. قالت لك نوال توحشناك شونا. الله يسلمك طاطا، حتى انا توحشتكم جيت نجري. ام ايمن ربي يحفظك. ام سيليا ويبارك في اولادك. ويبارك في اولادك ان شاء الله. ساره قالت لك شونا اللي وين كنتي؟ كنت في الروس. خشت على اوكرانيا. خشت على اوكرانيا وجيت expulsée. راني بارطاجيت لكامل الاحباب والاعداء حتى تاع الاحوال الجوية، الشيخ فرحت بارطاجيت لهم. ميرسي طاطا سما ربي يعيشك. ام راسيم واش قالت لي؟ تاع ال commentaire تاعها. الهام تحية لك من قسنطينه، ربي يحفظكم ونموت على السطايفيه، ربي يعيشك اختي، حتى حنا نموت على القسنطينيات. مرحبا بك عندنا في سطيف حبيبتي. الله يبارك، تحفة سخفتيني والله، يعيشك اختي يعيشك، ارواحي مرحبا بك. يعجبوني يهبلوا السعر، ديروا capture ودزوا لي فايبر ولا واتساب، فايبر ولا في الواتساب وندز لكم بربي ان شاء الله. نصير الله يبارك، ربي يعينكم ان شاء الله، ربي يعيشك اختي. ما شاء الله ما كانش توصيل، كاين اختي كيفاه ما كانش توصيل، هذا غير احنا اللي نوصلوا، وين كنتي نوصلوا لك. الله يبارك تحفة، راني صايمه، الناس تسخف على الماكلة ونسخف على قشكم. ربي يتقبل منك. ارواحي نفطروا كل فطور علينا، المخيرات وكلاها. مرحبا بيك، اول مرة نشوف ال live تاعكم كالتاني هبل نزوركم. اهلا وسهلا رندا، مرحبا بيك اختي. البنات بارطاجيو بارطاجيو، كاين توصيل للطرف، كاين اختي وين تحبي نوصلوا لك. هذا جاي noir في la fleur rouge في l'argenté، في l'argenté. خليه تشوفي مليح parce que هكذا ما يبان لهم. عندكم العبايات قلت لها قولها oui كاين. ما كانش جلابات، كاين اختي كاين الجلالب. من فضلك عندك العبايات، العبايات كاينين، واللي تحب دير commande ولا توصي على حاجة دوك يزودوا يدخلوا وتشوفوهم وتكومونديو. و bien sûr اللي تحب دير commande spéciale تجي للحانوت par versement bien sûr، parce que اللي كاين عباد يكوموندي ومن بعد كيما يدوروا شوية في رايهم، حنا هذه الخدمة ما تساعدناش. اللي تكون intéressée بحاجة تجي تفيرسي. ما عنديش. تحفه، يديروا السلوم ويطلعوا ما يلحقوكش. top top رفيق، ربي يخليك اختي. كثري منهم كثري. عايشك حبيبتي. القلوب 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 طلعوا لي. هم يديروا هم يديروا. هما تموت غير القلوب. انا نمشي القلوب بنات خي على بالكم بيا. عايشك حبيبتي، ماما انا سطايفيه ونتبع فيكم من مسيله. مرحبا. اهلا وسهلا حبيبتي. او نجيو ناكلو الصفيطي مالا في مسيله. ما سخانه 50 degrés برا. معليش الصفيطي تاع مسيله هايل، جينا كلينا هذاك النهار. ام بشير تحفه، وين قد قد في دالاس. دوك نعطلك vite fait هكذا. جيت نعرف لكم جات. شوفوا هاي البيزيريا هذه ما كانش اللي ما يعرفهاش في طريق السيد. ها يبيعوا 100 شاورما ثانية، ما عندك ما تقولوا فيها. جاي في دالاس deuxième tranche. طرشنا وين الاء الرحمن. ال magasin جاي في سطيف دالاس deuxième tranche. روحي للميكاتوز ومن بعد سوق الجوهر، juste هبطي شوية تلقينا حنا شوية تحت la Maison Blanche. رانا جايين بين la Maison Blanche ال magasin اللي يبيع vêtements pour hommes والطبيب محبوب، ما كانش اللي ما يعرفوش. طبيبه تركيه عندكم غير الكرم. سطيفيه عندهم غير الكرم. merci merci حبيبتي، ربي يخليك. صوتك يهبل، موت على سطيفيه من قسنطينه. الله يسلمك حبيبتي، عايشك. ربي يعيشك، حشمتيني. ميرسي، الله يسترك. تقدري توصلي الحمام السخنة. ام هادي نوصل اختي. غدوه عندنا la livraison. غدوه كاينه la livraison الحمام السخنة gratuitement. هيا تا غدوه راهي gratuit من ال magasin اللي تحب تكوموندي في حمام السخنة. تخلطوا les coupons على بالك ما نعطناش نصهم، نعطلو حليهم مليح. حلي هاتي ندورو هكذا نحل منها. je pense que mieux نعطينا شوية من العبايات اللي عندك. دوك ندير لك tour في ال magasin اختي. بقاولنا شوية عبايات برك، الله يبارك في رمضان بعنا خير ربي، حبه ما بقات لنا. تحية من بسكره، اهلا حبيبتي وناس بسكره. هذا جاي orange. سيدي هاتي دي تشوفي. ما تتحركيش ما تتحركيش parce que راني استنى نقدم انا خير. شوفوا هذه la fleur تاعو كيفاه جاية. اقعدي كيما راكي. هذه la fleur تاعو كيفاه جاية بناتي. سير سعادتي روعه. وشحال اختي عايشك حبيبتي، بعثي لي في ال privé نعطيك. هذا جاي orange flashy ب les couleurs. زيدي حطيهم في حطي تما برك. وروحوا البنات ذوقوا الشاورما تاع هذا ما شاء الله. حنا رايحين نتعشاو عنده فايفتو. هذا مهدي عنده شاورما البنات. شونا من فرنسا قالت لك jamais البنات meilleure شاورما في سطيف عنده. oui عنده شاورما البنات ما شاء الله. دوك نخلص نروح ندير لكم شوية الشاورما تاعو live voilà. نديكم كيما راكم. هاي صايمه تشهيها. معليش اللي سخفت نجيبوا لها ما كان حتى مشكل. ام هادي لا intéressée عيطي لي دوكا 05 53 15 46 64. سلام من اليوم. سلام من اليوم، مرحبا بك اختي. وكاين سلعه في اليوم اللي تحب تشريها. هذا جاي noir في الغوج. البنات هادو les coupons قعدوا حبات بركة مخلصوا لي خشيتو وجبت ما شاء الله. تحية حبات اللي قعدوا نعتناهم لكم. الله سلام من اليوم. هم يطلعوا لي les commentaires كي يكثر ال signal يولي يطلع لك. ريماري وين في دالاس exact deuxième tranche فوق طبيب محبوب، juste لقينا en face البيتزا 5. زيدي لي هذا. هيا طلعوا البنات بداو ال signal. هاي انفقونا انا مديرين ال live. هيا البنات لوغيتا قالت لك هكذا مليح التصوير هايل. زيدي طلعي لهم هكذا باه يبانوا لكم شوية. قول لهم هكذا لازم تطلعوا سيف يدي يطير وانا هازه les coupons. هاي جاتكم شونا بجلاله تقدر ندير لكم في ال live. هيا البنات اطلعوا. بناتي سير سعادتي قداه فيه المتر عندنا من 3 قد حتى قريب 4 ويخيطوا حاجة واحدة. راكم تفضلوا منهم غير شوية، ما يزيدوش يخيطوا لكم زوج حوايج ولا ثلاثة. لا كيعودوا زوج خواتاتي قالوا لك غير كشفه اللي تحب تمودي فيه. اللي تحب دير فوقاني. خليني نهضر. خلي بالك حنا ما نخليكش تهضري شونا باينة. نعطيكم une idée اللي تفضل لها شوية من الكتان من les coupons اللي تشريهم من عندنا. تقدر تشري sac و ballerines simple. والطرف اللي يبقى له تلزقهم فيه. يجي كلش. تولي تيتيليزيهم في حوايج واحدة اخرى. امي جناتي اهلا، وين البلاصة؟ في سطيف اختي دالاس deuxième tranche. سلمى درويش وين وريدي نشوف ال noir؟ دوك نعطلك حبيبتي دقيقه. حطي ال live تاع البيزيريا نحطو له في القناه. ام ايمن هي بدات شوف من دارك. في القناة في اليوتيوب. دوك كي نخلص من ال live كي نبغى. انا حين نتعشاو عندهم. نديكم طول بالتليفون توالو تسخفوا شوية. عنده ماكله ما شاء الله، يعطيكم الصحة يا الزينات. رحيل ربي يخليك اختي. هذا جاي في ال bleu ب les couleurs، هذا ال coupon بالذات هايل هايل. روعه، في plusieurs couleurs، في ال rose، في سخفتوني كو غير مانيش نتوحم. وين تسكني دوك نجيب لك. دوك نجيبوها لك خوتي، دوك surtout لا عدتي في سطيف ولا غلط دوك نجيبها لك. وين تسكني باك عدتي في سطيف نجيبها لك، مش خسارة فيك اختي. هذا في ال bleu، زيدي نعطي سيدي طلقيهم كيما راهم، طلقيهم تما. شوفوا نزهم انا. روحي بالك. يهبلوا. عايشك اختي. وين ولاية؟ في سطيف. ام اميمة في سطيف اختي دالاس deuxième tranche. les coupons هايلين هايلين، même هكذا في ال live وما همش يبانوا مليحة. اللي تجي وتشوف بعينها ولا اللي جات وشافت بعينها تخلينا. ولا اللي شرات علينا تقول على اللي شراهم تباعوا. اللي يشريو من عندنا ما يحبوش يقولوا للناس مين شراو، ما عندهمش ويجيو يلبسوا كيفهم. عندهم الحق، كل واحد يحب يلبس على ال goût تاعو. زيدي قلت لهم صباح هما noir noir. هذا Louis Vuitton noir ماهوش يبان bien mais نعطي لهم. زيدي لهم هذا. هذو ال noir البنات كاين اللي خيطوهم عبايات. دوك وقت العراس ووقت التقلاش البنات روحوا ديروا الكتان وخيطوا متعوا رواحكم. كتان ما شاء الله. عايشك اختي. استاذني هذاك le prix de ce tissu bleu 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 quel bleu؟ عطيني jaune. ام كاينين اللي ما نعطهم لكمش البنات، متخلطوا لنا برك. هيا طلعوا بارطاجيو البنات، بارطاجيو بداو ال signal، بارطاجيو. اصلا la page مسينيال. وانتظرونا في les lives البنات في ترك دبي المروك. انا ندير لكم live وتشوفوا كلش ثما، كيما عند الخياطات اللي نخيط عندهم. voilà اللي تحب دير commande ولا تتصل بينا ما نقبل لا. وراهي داخله ان شاء الله سلعه خير من اللي راهي هذه، بالك خير منها 100 خطره بربي ان شاء الله. اياد وسيرين الهضرة الصيفية الحرة، ربي يعيشك. ماما زيدي جبدينا تشوفي noir، عجبهم ال noir. هذا جاي يهبل. اناناسه قال اناناسه. راني في سطيف عجبني ال bleu، ممكن توصيل؟ oui اختي نوصلوا لك وين حبيتي. فوزيه ميمي شحال الطرف وعندك التوصيل؟ كاين توصيل اختي، ماما كنموت عليها مرة تاع الشان والطباخ. ربي يحفظك حبيبتي، حتى انا نموت عليكم والله توحشت les lives تاعكم. ما عندناش بزاف من اللي حلينا برك، وكانوا عند جاوني ضياف سما راني شوية محكومة، بصح بربي ان شاء الله في les lives تاع دبي تاع المروك تاع الترك نشايخ معاكم بالسوايع. راني درت بزاف الايامات ونشايخ ونديكم معايا وين نروح تحوسوا. ميرسي دوغصاف عايشك. واش يجي القماش مثلا ولازم له ال double تاعو؟ شوفي les coupons كامل لازم. les صطايفيه يديروا peignoir، mais كاين اللي يديروه des caftans يجيو ما شاء الله. يجي بلوزة، يجي peignoir، يجي caftan. هذاك Louis Vuitton داروه عباية خرجته مولاتو ما شاء الله. ال noir ديروها عبايات بزاف، جاو داوها عبايات كيما هذيك تاع الصحراء داروها، هذيك تاعها مستمها، هذيك تاع الصحراء اللي يلبسوها ما على باليش كيفاه يقولوا، يقولوا الملحفه الله اعلم. الملحفه والله اصحاب الصحراء هذوك ثاني يجيو يديو منهم بزاف، parce que جايين طوال وبالطول ماهمش جايين بالعرض، تما يساعدوهم هما في الملحفه تاعهم اللي يلبسوها. ثاني كاين اللي يديروهم شاوي يجي روعه، peignoir ثاني des caftans يجيو top du top، القفطان تاعو يجي روعه روعه، ما تلقايش كيفو مستحيل. دوخصاف انا مولفه نجي نشيخ معاك في الحانوت. ارواح. ارواح اخوتي، مرحبا بك. وانا ثاني نشتي نشيخ، ما تهني، انا اللي تجي نقعد معاها بصح تجي نشيخ. فوزيه كعبوب نوصلوا لك اختي، ما كانش مشكل، décidez برك من couleur ونجيبوا لك. هذا جاي في ال rose، هذا تاع الاناناس فيه deux couleurs يا اخي. فيه ال bleu nuit وال bleu turquoise. جاي هذاك شوي في الموف. اسمها تيس غنس، تيس غنس الملحفه، يقولها تيس غنسه، والله ما على بالي، نقولوها ملحفه وخلاص. انا حسابي يقولوا لها ملحفه، انا اللي قلت لهم ملحفه. تاع يديوهم بزاف ثم يمشيو لنا بزاف الجويهه هذيك. في الصحراء هي، الله يبارك. وتحية من عنا الناس الصحراء bien sûr. dédicace لكم كاع 58 ولايه. كامل 58 ولاية كاملة شرات علينا في رمضان وتعاملنا معاها la livraison، و bien sûr اللي وصلتو سلعتو واللي عجبتها ولا تخلينا commentaire لهنا. عاد ما تطلع لهمش la page parce que ما تطلع لهمش la page. هيا طلعونا la page بنات، partagez partage. قلت لك دخصاف هذه واحد النهار جيت على دقيقة لقيت روحي قاعدة معاك ساعتين. ها اللي يجي الحانوسي. ارواحي خويتي، مرحبا بك. انا نشيخ اختي. قلت لك الملحفه تاع الشاويه، انا اللي دخت ما ديريش عليا، هي صح ملحفه تاع الشاويه هي. وتاع الصحة ما واش يقولوا لها. هاي قالت لك هذيك سيس غنس ولا ما على بالي شنو. البنات هذا جاي foulard noir في ال doré في l'argenté. هذا هايل، هذا فيه بزاف، هذا فيه presque 4 متر. هذا noir، هي هذا noir فيه قريب 4 مترات. هذا اللي هي وختها ولا عندهم عرس يقدروا يتقاسموه. كيعودوا des petites tailles يقدروا يقسموه. طويل وعريض، طول وعرض. ها bien sûr هكذا وما يبانش bien. زيدي نحكي لهم هذا beaucoup plus يضلوا يحوسوا البنات. هذا اللي فيه قلت لكم متر واحدة منه في العلمه normalement كنت راجلها يديه. هاتي نزيدو هذا ليك، زيدي شوفيه bien قبل ما يوصل راجلك. البنات هذا فيه متر و20 هكذاك. نحكي قد ما تشوفي لي نعطوا لهم اكل به. هو قدميه، ما تتحركيش ما تتحركيش، يخرج النايلي فيه يقتل، يجيو يهبلوا صحة. اصلا ندير في جهة ال ring light باه يبان لهم مليح. ها هو البنات كي تعود واحدة قصيرة راهو يجيها، كي تعود متر و50 متر راهو يجيها largement. سيدي متر و60. سيدي قصيرة 67 ماذا بك عايش. ام يونس ماشي قماش اختي، جايين عندنا الفولاغ وعندنا راهو الماء اللي جاي فولاغ، وبصح ال motif تاعو تلقايه قطيفة شيفون. البنات هذا يهبل يهبل، هذا هو انا pour moi هذا هو ال meilleur coupon اللي راهو هنايا دوكا. مليح كامل والله، هذا يهبل يهبل، جاي bleu ciel. استناو باه يبان لكم مليح. هذا ها هو جاي ريشات ريشات bleu ciel بال rose بال jaune. شحال السعر من فضلك؟ والتوصيل كاين قريب لسطيف 14 كيلو. هبه محمد عندنا la livraison partout، soit داخل سطيف soit مجبوده على سطيف، soit خارج سطيف، نوصلوا لك وين ما بغيتي. البنات ال paiement تاع la livraison راهو par CCP، ما نتعاملش يد في اليد، يعني ما تحرجوناش، نقولها لكم في ال live، ما تحرجوناش تاع يد باليد، ما نتعاملش معاها مستحيل. سمراء بالحاج مانيش نفوت في les messages تاع السعر ولا ماناش سارقينهم اختي، نقولوا لك normal اللي راهي تعيط نقولوا لها خلي هذا باش دز. انا قلت لك ديري لي capture ودزي لي نقول لك ال prix. انايا يا اخي انا حاليا باه نبيعو ماشي باه ن présenter ونسكروا ال live، بصح ال prix في ال privé هكا. كاينين الناس قاعدة لنا قاعد عساسه علينا تشوف les prix مساكن يغيظوا. اعطيني رقم الهاتف، هيا ماركي عندك. شغلك كيف البوسطه ولا 05. هيا جيبي تليفون activé والله ورقة وستيلو. 05 53. عزيزتي تقراي باش نلحق تكتب. 05 53، روح، 15 46 64. هيا، لا ما لحقتيش نزيد نعاود لك. وريحه الشاورما البنات راهي تشهي، راهي واصله للحانوت. يتوحموا. معليش، اللي تتوحم تقول لي كون نجيب لها، والله توصل à domicile. واللي بعيدة مسكينه. ها اللي بعيدة تجي معروضه. البنات اللي تتوحم وتوحمت على الشاورما دز لي دوكا، والله غادا كون نجيبها لها. تاع تكوني في سطيفه، ما ديريش trajet، trajet انايا بعيد، الله غالب. سلام اختي، تبيعوا الكتان؟ ام محمد، هذو كل les coupons هاي. نبيعوا كلش اختي، مش غير الكتان. هاي هبه محمد، هاكي مالكيتي، يعطيك الصحة خويتي. ها هاكي فحله، هاكي rapide. هذا هو 53 15. اريج انس، هاي زاد كتباتو لكم. تكملوا ال live، عيطي في التليفون الاخر normal، راني مدايره بتليفوني. الو، السلام عليكم صاحبتي، والله غير لاباس. خاصني ندير لهم دوره خفيفه. هاتي. حكمها، تشوفي. ما شاء الله. c'est bon. لا لا، ها هو جيكو هو بينوار. هكذا ما يبانوا لكمش الضو بزاف. ماشي غلط. وين exactement مينوشا؟ في سطيف اختي، دالاس deuxième tranche، boutique سيليا، رانا en face بيتزا فايف. والله تعرفي طبيب محبوب، رانا juste فوقو. والله تجي من سوق الجوهر تهبطي شوية تلقينا. كملي معنا ال live، صح حبيبتي. ادم ادم، اهلا حبيبتي. ايه معليش حبيبتي، كي تفوتوا القماش قولي لنا السعر، كل واحد يشوف السعر اللي يوالمو واش ما يوالموش. باينة اختي، نقول لك السعر مش راح نترقى، بصح بعثينا في ال privé برك واش نعطيك السعر واش نخلي. هيا وغلطت انا في السعر، عطيته لك زايد ولا ناقص، ومن بعد كي تجي هنا كيف تما تقولي هذو يمدوا prix، وكي نوصل لهنا نلقى prix هاي ما جايش. لا، parce que كي تفلف تجي في ال live. en plus ال live راهو يفلفج، راني نعت منه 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 منه، المهم نعقب وخلاص. هذا sabot ثاني تاع دبي، confortable تاع دبي. هذا العنوان ام بشرى، جايين في سطيف دالاس deuxième tranche، تحت سوق الجوهر. واحد كان jour يخلصونا في ال Google Maps، تلقاوه plutôt في جوجل. هذه فيها 3 couleurs، la pochette noire. شوف من دارك. اشنو تشوفي البنات؟ العبايات نعطيكم vite fait واش بقى، اللي بقاو كامل راهم حبه زوجه. ام يونس من الجزائر، من فضلكم السعر. مرحبا بك اختي، بعثي لي في ال privé. هذو العبايات بقات taille 3 و taille 1. هذه ثاني، ها القماش والله كاين الخفيف تاع الصيف، هذو كل صيافي فولاغ. اللي تحب نجيب لها القطيفه تجي تبان. واللي تحب القطيفه كيما انا كنا نجيبوها، اللي حطيتها في la page، اللي تحب تروح تشوفها نجيبها لها sur commande، ما كانش مشكل، واحد 20 jours تكون عندها. هذو الجلالب صيافي باردين ما شاء الله، qualité هايلة ثاني. البنات partagez ال live. هادو كامل حبه واحده، حبه الاخرين la couleur هذه، la couleur هذه. ربي يعاونك اختي، راني نتبعك من فرنسا. ام محمد مرحبا بك اختي، راهي كاينه سلعه في ليون، اذا تحبي commander مرحبا بك، بعثينا في الفايبر نعطيوك ال groupe ولا ال numéro تاعي، numéro، نعطيك ال numéro تاعي وتواصلي معايا. فاتن، ال magasin جاي في سطيف دالاس deuxième tranche فوق طبيب محبوب. هذه البنات، هذه ها هذه راهي كاينه في فرنسا، الجلابه هذه تاع les couleurs كاينه، هذه كاينه، هذه، هذو اللي راح نعطي لكم دوكا كل كاينين، اللي تحب ت commander. ها خفيفة، la qualité هايلة. شو نعطي لهم تاع الجيل يضلوا يعيطوا لي وانا بقاو لي زوج ما نفهمش. هذا الموديل ثاني كاين في فرنسا وكاين هنا، اللي تحب qualité تاعهم هايلة هايلة ما شاء الله. D'ailleurs حنا نبيعو غير ال qualité، ما نجيبوش حاجة تفونه مره. يا اخي نديرها، رحت ديت projet في بوتيك. هذه كاينه في المطارد، كاينه في الغوج تاع فاندي. هذه بقاو زوج حبات، وكاين motif هذا بقات فيه حبه واحدة في الجاية غوج ولا بوردو ولا ب les couleurs. البنات partagez ال live، j'aime، commentaire باه يوصلوكم. كاينه هذه تاع اسمها احد لي جوهره هاي. خرجونا راحت لك مره. راحوا لي. هذه فيها ال motif، كاينه في الموف، هذه ماهيش موف، جاية mauve clair رايح لل rose. كاينه في البوردو. هذه الجلابه اللي جاية في ال tissu تاع الجين، ماشي جين، في ال tissu برك جاي شبال تاع الجين. تجي جبلية، تجي طايحة على الكتاف. بقاو لنا زوج حبات toujours، كانوا يجيو يلقاوهم خلاصو، راهم كاينين زوج حبات. كانوا مديرين عليهم versement وما جاوش داوهم، وعيطنا لهم ما حبوش يهزوا، donc حطيناهم وراح ال versement. زوج حبات قعدت في ال vert وقعدت في ال rose. كاينه الجلابه هذه ثاني، كاينه ال vert هذه ثاني حبه واحدة. taille كبيرة ال vert. Taille 50. كاين هذه سواغي ولا تاع مناسبة ولا جاية شوية large، les manches تاعها جايين large. واش من ولاية اختي؟ ناجو، ناجو حبيبتي، رانا في سطيف دالاس deuxième tranche. C'est bon. اللي من خارج سطيف تعيط لي برك نديريجيها لل magasin. واللي غلطت في الحانوت وقالوا لها هذا هو الحانوت، راهي كذبتهم، قالت لهم الحانوت نعرفوا مازال نعتو الكيزيريا فيه. حبيت نقول لكم البنات، الحاجة اللي تجينا اول مرة تقصدنا، des fois يغلطوا في les magasins، يغلطوا في les magasins، زعما يقولوا لهم هذا بوتيك سيليا، يقولوا لهم oui boutique سيليا. قداه الوحدة تغلط، après من بعد يدخلوا les lives يلقاو باللي حنا قلنا لهم en face pizzeria وما ما يلقاو حتى pizzeria. تما مازلتو مهابل à ce point، يعني ديروا في الجياحه تاعكم هذه. سيليا تعيط لك. البنات دوك نولي لكم دقيقة. البنات راني وليت، هزيت على cliente برك جاية. هذا الموديل قعدوا فيه 3 couleurs، خدمة اصلية ماهيش معاوده ولا راهم يخيطوهم هنايا في ال local. عندنا غير الاصلي والحر، ما نبيعوش حاجة تفون. دشتا غالية بصح نبيعو حاجة qualité. بقاتنا la robe caftan هذه ثاني الحبة الاخرى جاية تهبل تهبل. Connexion شوية ناقصه donc مش راح يبان لكم bien. محتوى احتيالي يوسف يونس، شنو معناتها محتوى احتيالي؟ انا نحتلو على الناس زعما كي راهم عنده فيك ما تعرفش زعما كيقولوا لهم حنا بوتيك سيليا قالت لك احتيالي. قال لك محتوى، هذا محتوى احتيالي يعني على les boutiques اللي يكذبوا. المهم la boutique تاعنا هاي وراهي جاية، ما يغلطكم حتى عربي والله يبالوطوكم والله. هاي كي تلقاو ال pizzeria هذه حنا en face لها، كي ما تلقاوهاش عرفوا باللي مساكن مجداقين des clients تبارك الله يقولوا لكم هذا هو la boutique تاعنا تاع بوتيك سيليا. هذه جاية في l'aubergine ب les fleurs، قعدت 46 44 موديل هايل. كاش ما كاينه عباية الكورونا عندك noir، بالنسبة للعبايه تاع القطيفه noir. ها خلطتيها لي منوله دوختيني على بالك. هذه كاينه في الموف في ال clair وفي ال foncé. هادو فيهم les tailles حتى 52 54 grande taille. كاينه في ال jaune برنوس عايش كنعتي لهذا noir اللي بقى حبه في تعيشي. كاين برنوس تاع ريز دوك نعتو لك، وكاين بقاتنا حبه واحدة. هذا الموديل ثاني يتلبس يجي هايل هايل، جاية genre حجاب، genre تقدري تيليزيها برا تاع الدار، مناسبة يعني ماشي دار دار. هذا بقاو لنا الاخرين كلش بقى لنا حبه زوج البنات، كلش حبه زوج حبه زوج. هذا هو البرنوس، ها بقاتنا حبه فريدة في ال noir، noir في ال noir. ها نحوس على العباية اكي حاطتها grenat. ولا نجيب لك ال noir ان شاء الله. هذه déjà عندي versement en commande تاع زوج عليه، واحدة في ال noir. قعدت لنا وحدة. في ال blanc. OK. انت حنديرها تنجهز. دارت هذه، نجيبو لك، ما كانش مشكل. واحد اصلا واحد 20 jours راح تدخل سلعه جديده، نجيبو لكم سلعه ما شاء الله. غدوة كي نروح لازم ندير، خليني نشوف. سيري هاكي نعسلم الفيترينا من برا وروحي تاع الشاورما. لا لا. هاتي روح تاع الشاورما. نروحي هاك نحتي اختي حبه اللي كان لاباس غي البنات. voilà، ها رواحي البنات، voilà هاني جيتكم انا راني juste en face بيتزيريا تاع مهدي، ها هي 52 la vitrine تاعنا، ها هي. بقى هذا caftan disponible couleur وحده، ما على باليش est-ce que ال connexion تقعد عنده، normalement تقعد. voilà ها هي هذه تاع الجين، هاي بقات حبه واحدة في ال rose. انا نجي هكذا باش ما نحكيش في المري. هذا ال caftan تاع ثليجه disponible، بقات حبه واحدة في la couleur هذه، حبه في البيج ووحده في ال jaune. voilà نجيبو الحجابات حبيبتي نجيبو. ها هي الفيترينا، ها هي بوتيك سيليا، ها هي الجوهر، طريق الجوهر، جوهر الفوق تهبطي لينا la Maison Blanche وراه قاعدة طفل وحنا رانا هنايا. voilà en face بيزيريا تاع مهدي. تديكم ماما تشوفوا الشاورما، اصبروا لي، قالت لي على الشاورما وشوف من دارك دوك نديروا لك. سامحوني دقيقة باك يعقبوا الطوموبيلات، راه ما شاء الله عنده غاشي عظيم على الشاورما ويخدم شاورما هايله. السلام عليكم les gens، ça va؟ هاي الشاورما تاعو البنات، ها دوك ن partager لكم la page تاعو bien sûr، ها وتمتعوا البنات، راهي ريحه ما شاء الله. ها انا نشتي تاع مطلوع، يعني هم على بالهم بيا، دوك نجي وجدوا لي تاع مطلوع. و bien sûr لي صفت ولا تصبح نوصلها لها à domicile من عند بوتيك سيليا. راني قلت لكم اروع شاورما هنا في سطيف، يعني من عندي انا، وكي تجيو تذوقوا قولوا له من بوتيك سيليا راه يزيد يدير لكم يا خي. خلاص خينا عطناها لكم البنات، c'est bon، وبصحتكم الشوفه وحنا بصحتنا الماكلة. والله ما شاء الله البنات، ارواحوا تاكلوا ما تندبوش عليها، c'est la meilleure شاورما هنا في سطيف يعني. هاو قال لكم زورونا نقوموا بكم، surtout من بوتيك سيليا. ودراري ما شاء الله هم يخدموا فيها والله روعه. هذا هاو جاب المايونيز، هم مقلشينكم هذو كلكم. وبصحتكم البنات اذا جيتوا، والله شاورما ما تندموش عليها. bon حنا نكوبيو ال live parce que وقت طاحت الظلمة، لازم نروحوا نتعشاو، bon نروحوا. هيا طلعوا لنا شوي partage البنات، انا نعتنا لكم واش تحوسوا نعتنا لكم. بارطاجيو لنا ال live bien sûr، راهو signal كات la page، انا نعتنا لكم كلش. ها والدخله تاع حانوتنا اللي ما عرفتهاش خطره اخرى وغلطت ولا bien sûr، هاو الحانوت راهو باين البنات. voilà البنات انا دوكا نقطع ال live، مرحبا بكم كامل toujours مع بوتيك سيليا سطيف دالاس deuxième tranche راه جديد. استناونا في les arrivages في les lives، داخلين بزاف، داخله بزاف سلعه الله يبارك، وراحين يكونوا بزاف لايفات. مرحبا بكم كامل، تبعونا وما تنساوش خشوا la page chaque jour، راني كل يوم publier، juste كي عاد ال signal راهي ما تخرج لكمش، لازم genre لازم تخشوا la page ترشيرشيو عليها وتخشوا لها. ان شاء الله بالصحة والهنا. ميرسي حبيبتي ربي يحفظك. هيا البنات نتلاو في رواحكم وبسلامه وصحة عشاكم.